السلام عليكم. هنعمل لكم النهارده ان شاء الله قراقيش مدعمه بالشوفان وجنين القمح وبذور الشيا وبذره الكتان. وهنحط بسم الله ما شاء الله احنا طحنين ربع كيلو شوفان اهوت، عليه نص كيلو دقيق، وهنحط عليه انا عامله السمسم مع السوداني، هحمصه وطحنته فعشان ما ياخدش وقت، فجهزته اهوت. هو ده وجنين القمح اهوت معلقتين، والخميره ودوت بذور الشيا مع بذرة الكتان برضو طحناهم معلقتين ومعلقتين. وديت ريحة الكحك اللي هي الخشنة، بسم الله ما شاء الله، بتبقى كلها اعشاب ومفيدة لولادك ومفيدة لصحة اسرتك. والسمسم ده هنحطه في قلب العجينة ان شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم. هنبدأ الاول نعمل الخميرة. دي معلقة سكر اهي حطيتها في الطبق، هنحط عليها المية ونحط عليها معلقة الخميرة ونحط الدقيق عليها لغاية ما تبقى عجينة كده سايلة. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على النبي. وما توفيقي إلا بالله، اللهم وفقنا لما تحب وترضى. هنسيبها بعد ما نقلبها كده شويه بميه، لازم الميه تبقى فتره، لو سخنه هتموت الخميره، الميه تبقى فتره بس. هي بسم الله ما شاء الله هي تبين ان هي كويسه لانها بتنفخ اهي. وكميه الدقيق شويه على الكميه ديت بس عشان احنا في الشتاء وتطلع على طول، وكده كده هنخبزها على طول، مش هنقعدها فتره عشان ممكن الخميره تتفاعل وتعملها تبقى طعمها زي الحامض كده. فهي الخميره كتير في الشتاء حلوه ومفيده برضو للصحه. هنغطيها بقى ونسيبها شويه وبعدين نتعامل معاها، وممكن نتعامل معاها على طول. بسم الله الرحمن الرحيم. هنحط المكونات الجافه الاول. ده نص كيلو دقيق، وده ربع الشوفان طحناه، معلقتين لبن بودرة، ده السوداني، والسمسم حمصته وطحنته، بيدي طعم للقراقيش وبتبقى طعمها تحفه. ولو عندك مكسرات مفيش مانع تطحنيها برضو، تحطيها لوز بندق بيديلها طعم. وهنحط معلقتين برضو جنين القمح، ودولت يعتبروا معلقتين شيا ومعلقتين بذرة الكتان. ودي ريحة الكحك اللي هي الخشنة، بتيجي من عند العطار برضو، بتدي طعم وفي نفس الوقت فايدة عالية، احسن من الفانيليا للقراقيش بالذات يعني. وده السمسم برضو هنحطه، اللي هو بيبقى في القلب القراقيش برضو بيبقى باين. انا بكتر السمسم عشان بيدي برضو فايدة عالية وصحة كويسة لولادك برضو وليكم يعني. والمكسرات برضو مفيدة، والحاجة اللي محطوطة كلها هنكتب لكم في صندوق الوصف فوائدها والمقادير برضو ان شاء الله. احنا كده حاطين ربع كيلو سمنة ومعاهم نص كوباية زيت، بنسخنهم لان هي كده السمنة كده مقدوحة، والزيت نوع نضيف عباد شمس، فبرضو يعني بيبقى حلو في القراقيش. بسم الله الرحمن الرحيم. لازم تتبس بقى كويس. بسم الله الرحمن الرحيم. والشوفان بيشرب الدهون هو والدقيق برضو يعني، ما هي تعتبر كده هتبقى عجينة مظبوطة، لا ناعمة ولا خشنة، هتبان بعد ما نعجنها ان شاء الله.
هنبسها بقى على ايدينا عشان المعلقه مش هتنفع للبس. وانا حطاها مش سخنه قوي ولا ساقعه قوي، يعني ايه، حلوه يعني متوسطه، لان كده احنا قادحين السمنه اللي كنا عاملينها السمنه البلدي عشان برضو تبقى حاجه صحيه لولادك. عارفه بقى الحاجه غليت دلوقتي، فهو لو كل حته قرقوشه فهي بسم الله ما شاء الله فيها كل حاجه مفيده. لو كل بيها حته جبنه، كل بيها شويه عسل، كلها كده من غير اي حاجه، هي مفيده. لازم ندور على الحاجه اللي تفيدنا بقى، والحاجه اللي تفيد اولادنا وتفيد صحتنا. لان كده كده هنقلل بقى في اللحوم بسبب الغلو اللي احنا فيه، فبنفكر بقى ان نعمل بدايل مفيده. وبسم الله ما شاء الله الشتاء جميل اهوت، الخضره فيه ممتازه وصحيه. كتري من الخضره، رفضة خضره جرجير كل يوم كده لولادك، تبقى على الاكل على طول قدامهم يعني. خيارايه، فلفلايه، هنبسها بقى على ايدينا ما شاء الله. هي يعني ايه، ما تعرفها ان هي تبقى لا ناعم ولا خشن، من العجينه بتبقى مفرفره في ايدك يعني. لو عايزاها ناعمه بتزودي السمنه شويه، لكن هي لما تبقى كده تبقى صحيه برضو ومفيده، ما تسهلش العيل او تضركوا برضو لو كل منها كميه كبيره. وهي كميه قليله تغني عن الكميه الكبيره. احنا بنعمل الحاجه المفيده دي اهم حاجه. لما ناكل منها 3 4 كده ولا حاجه للاطفال تفيدهم اكتر ما ياكلوا مثلا 10 12. بسم الله ما شاء الله. اللهم صل على النبي. اللهم احسن ما بين ايدينا يا رب، واحللنا زادنا يا رب، ووفقنا لما تحبه وترضاه، وارزقنا رزق حلال طيب مبارك فيه. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله ما شاء الله. اللهم صل على النبي. انا هحط ميه دافيه بدل اللبن. ممكن انت تحطي لبن، ممكن تحطي ميه دافيه. احنا حاطين لبن بودره، فعادي يعني نكتفي باللبن والبودره ونعجنها بالميه، بس ميه تكون دافيه يعني. هنحط الاول الخميره. الخميره هي قعدت حاجات بسيطه ومتفاعله وجميله يعني. بسم الله الرحمن الرحيم. هنحط الخميره. يا بسم الله ما شاء الله خالص خالص اهيت وخمر، هتخمر العجينه على طول. بسم الله الرحمن الرحيم. هي هتشرب الميه دلوقتي. حطينا قيمه كوبايه ميه. الشوفان بيشرب الميه، فهنحط شويه ميه كمان. بسم الله الرحمن الرحيم. احنا احتاجنا كده بالخميره، الميه اللي في الخميره والميه اللي حطيناها 2.5 كوباية ميه صغيرين، والميه تبقى دافيه قبل ما تعجني بيها برضه. والعجينه زي الفل اهيت، باين فيها السمسم والسوداني والشيا والحاجه المفيده كلها اللي محطوطه فيها، وبتبقى طعمها تحفه.
هنسيبها بقى تخمر ونقطعها ونخبزها ونوريها لكم. ماشي، هنغطيها ونحطها في مكان دافي. نغطيها بكيس بلاستيك ونغطيها برضو بحاجة عليها، وانا هحط عليها بطانية واحطها في مكان دافي لمدة ساعة او ساعة ونص علشان احنا في الشتاء. بسم الله الرحمن الرحيم. احنا سيبناها ساعة وربع اهي، منها حطيتها في مكان دافي وغطيت عليها بدفاية نظيفة. هي خمرت على طول اهي، بسم الله ما شاء الله. هناخد بقى منها قطعة قيمة قرص كده، وهنشيلها بعدين من هنا دلوقتي ونحطها على الرخامة ونغطيها. دي اسهل طريقة بدل ما تعملي واحدة واحدة او كنا بنبرمها كده ونعملها. هنجيب العجلة نقطع الليدات كده، دي احنا عاملينها صغيرة بس ايه عشان ايه تعرفي الطريقة بس. النص كده ونرصه في الصاج. بسم الله ما شاء الله، اللهم صل على النبي. بسم الله ما شاء الله، احلى قراقيش. وكلها فيها حاجات مغذية، مكوناتها كلها مغذية، بسم الله ما شاء الله. هعمل بقية الكمية وارجع لكم تاني. عملنا القراقيش اهيت، وممكن انت تعملي قرص وممكن تعملي صوابع رفيعة خالص زي البقسماط كده. هنعمل برضو الاشكال ديت وهنوريها لكم بعد ما نعملها. هنحط القراقيش اهي في الفرن، نار برضو متوسطة. هنسيبه قيمة تلت ساعة كده ونبص عليه. بسم الله الرحمن الرحيم. هنعمل شكل تاني اللي هو زي القرصة كده. هناخد قطعة كبيرة هنبططها برضو زي التانية. وهنعملها بقى بمتناول ايدينا، الكوباية اي حاجة عندك قطاعة، عندك اي حاجة تتعاملي يعني. وهنخليها تخينة شوية عشان ايه تبقى طرية اللي عايز ياخدها طرية. ممكن برضو لو عايزة تحشيها ده سمكها علشان تبقى طرية، وما نغيبهاش في الفرن برضو عشان تبقى طرية. لو عايزاها ناشفة هتغيبها في الفرن على نار هادية. وهنجيلكم ان شاء الله بعد ما نكمل بقية الصينية. كده خلصناها وهنحطها في الفرن. كده احنا هنحطها في الفرن لمدة تلت ساعة على نار برضو المتوسطة. قطعنا دولت رفيع بقدر الامكان عشان تبقى زي بقسماط كده، عشان الاطفال برضو بيحبوا الحاجة اللي هي الرفيعة المقرمشة. عشان الكمية اللي باقية بسيطة هجيبنا صينية صغيرة على قدهم، لان سواهم هيبقى مختلف عن سوى القراقيش التاني. هيبقى نفس المدة برضو بس دول هيتحمصوا اكتر. هنكمل بقية الصينية ونرجع لكم. خلصناه اهوت. وممكن تعملي اشكال برضو تبع ما ولادك بيحبوه، حروف برضو، اي حاجة اللي انت عايزة تعمليه اعمليه، اللي ولادك بيحبوه اعمليه. للتحمير بعد ما طلعناهم من الفرن هنرصهم في الطبق دلوقتي. وده بعد ما رصيناه في الطبق اهوت. حاجة جميلة هي تعملي وكمية بسيطة تعمليها لو كل اسبوع تدفي البيت وتبسطي ولادك، وحاجة صحية ومفيدة. وهنوريها لكم برضو بعد. بسم الله ما شاء الله، حاجات مقرمشة وجميلة، بسم الله ما شاء الله. ودي طرية شوية علشان لو انت هتحشيها ولا حاجة
عاملينها برضو ايه، ممكن تحشيها تبقى محشيه تبقى حلوه، وعايزه تتاكل كده برضو جميله زي الفل. لو الفيديو عجبكم اشتركوا في القناه وفعلوا زر الجرس عشان يوصل لكم كل جديد. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.